نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ایها السادة الكرام والأجلة من المعلوم ان الشهور والأيام والليالي كلها سواء تطلع فيها الشمس نهارا وتغرب ليلا ولكن إذا حصلت لها نسبة إلى الله أو إلى الرسول صارت أفضل سائر الشهور والأيام والليالي كما أن بيت الله الشريف بيت عام بظاهر النظر بل بعض إمارات العالم تكون أعظم رقبة وأجمل زينة وأحسن رؤية ولكن البيت إذا حصلت له نسبة إلى الله عز وجل صار أفضل سائر إمارات العالم كلها فكذلك شهر رمضان مثل سائر شهور السنة بظاهر النظر ولكن إذا حصلت له نسبة إلى الله عز وجل صار أفضل سائر شهور السنة فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهري